أعرف الفرق ما بين الجملتين دول؟ ساباتو نون لافورو، ساباتو نون لافورو، يوم السبت أنا ما بشتغلش. والساباتو نون لافورو، الساباتو نون لافورو، يوم السبت أنا ما بشتغلش. الفرق ما بين الجملتين زي ما انتم شايفين هو أداة التعريف اللي جت قبل يوم السبت. مرة يوم السبت بدون أداة تعريف ومرة بأداة تعريف. هل دي هتغير المعنى؟ تعالوا نشوف. ساباتو نون لافورو، يوم السبت بس من غير أداة تعريف. غالبا انا بتكلم عن يوم السبت اللي احنا فيه ده، في الاسبوع اللي احنا فيه، فبقول يوم السبت ده انا مش شغال، ما عنديش شغل، ساباتو نون لافورو. ولكن لما بقول الساباتو نون لافورو وبحط اداه تعريف قبل يوم السبت، ال ساباتو نون لافورو، هنا انا بتكلم عن كل يوم سبت، كل يوم سبت انا ما بشتغلش. فهنا بتكلم عن عاده او تكرار، كل يوم سبت انا ما بشتغلش، مش بتكلم بس عن يوم السبت اللي احنا فيه. خلي بالك لان اداه التعريف حتى لو هي صغيره قد كده ال بتغير المعنى. ايام الاسبوع من غير اداه تعريف بتكلم عن حاجه غالبا ممكن تكون بتحصل مره واحده بس، ولكن لما بحط اداه التعريف فانا بقول ان الحاجه دي بتتكرر كل يوم، نفس اليوم ده من الاسبوع. فاعرف الفرق ده وما تتلخبطش فيهم تاني واستخدمهم صح. وبس كده، تشاو.